رح حول هذا التخت لحوض سمك. واكيد عم تسألوا ليش؟ كل عمري احلم انه يكون عندي اكبر حوض سمك بالبيت، بس للصراحة تكلفته عالية. قررت اليوم حقق حلمي وحلم شخص انتم بتعرفوه، شادي. شادي اخر فترة اكتشفت انه كتير بيحب السمك، لدرجة انه صار يشارك هالشي على ال social media. معنا 20 ساعة فقط، لان الصراحة شادي بأبو ظبي كرمال شهادة سواقة، بقى هو بقيان يومين هونيك، فلازم نستغل هاليومين ونحول هذا التخت بأسرع وقت لحوض سمك. اول شيء بدنا نعمله، بدنا نفك هذا التخت، لازم نشيل هذا التخت كليا وبعدين نجيب واحد ثاني. Okay. بالوقت اللي عم نفك فيه التخت خلوني اشرح لكم عن Benefit. بقلب هون في شيء كثير خارق، شوفوا كيف شكلها من جوا، كثير حلو. روتين الحواجب مع مجموعة Precisely الجديدة، حواجب مرفوعة ودقيقة. شو عم تعمل؟ Okay اسمع محمد، خليني بس اعمل حواجبي. استغفر الله. هذا ال brow pencil مقاوم للماء، بيحدد شكل الحواجب بدقة، وغير انه بيعبيه للحاجب وبيرسمه. محمد بدي احكي عن يلا يلا. وبيرسموا بطريقة كتير حلوة. Okay هلا صار فينا نشيله، يلا. وليه تقيل؟ تعرفوا انه Brow Detailer ارفع قلم بالعالم؟ ليش نستفيد يعني؟ هيدا القلم بيرفع 0.8 ملم، غير انه فيني ارسم الشعيرات بدقة ليبين طبيعي 100%. سمعت يا محمد؟ هذا my brow wax، هيدا اكيد مثلا لهيك فيديوهات كتير مهم. So الفكرة ضد التعرق. ما اختلفنا انه مزعوج من المستحضرات التجميلية، بس مو يعني ما تخليني احكي. يلا يلا. يه okay، حتى اللون كتير حلو. لا شوفوا الفرق بين هاد وهاد. احنا مطولين بدنا نخلص. Okay المهم هذول لازم تجيبهم لمرتك. خلص ان شاء الله. هذا اهم شيء. Okay يلا يا كارولين خلينا نخلص بسرعة، يلا يلا يلا. صراحة ما معنا كثير وقت، بدنا اكثر يمكن. خلينا نلحق نروح نشتري الاغراض. Oh shit، صرنا نجيب اغراض. وبسرعة اتجهنا لاقرب مكان ببيع عدة، بس طلع في ديون بينه وبين محمد. مخ ما انت في زي ولا ما في زي؟ ما في، انا ما في. انا انا مش فاهم حاجه. هذا شريك ما في معلوم. ايه كيف ما في معلوم؟ شوف شوف، صبر صبر صبر، هذا نفر، هذا مطوع. ساعدوني please، send help. سلم انت، أنا سلم. بابا. حل المشكلة. انا في عندي بابا. بص خشب هذا. ايوه ايوه، انحلت المشكلة بأمان واخذت الخشب اللازم وصار الوقت للمسبح وباقي 18 ساعة. Okay هلا صرنا تقريبا هذا رابع او خامس محل لحتى نشوف اذا موجود السلام من عليكم. هذا النايلون. ايوه هذا هو، هذا thickness هو. مزبوط. هذا okay كثير سميك. هذا منيح. ممتاز. هذا النايلون السميك اللي رح نستخدمه حنقص منه 6 متر على نفس قياس المسبح. كمان بدنا نسكرهم على بعض كرمال نقدر يعني المي ابدا ابدا ما يعني شو بسموها؟ ما يصير فيها leak، ما يصير فيها leak ابدا. كرمال هالشي ينجح وما ينفجر المسبح استخدمنا الحرارة. عم نكوي هدول ببعضهم، على ضغط المي ممكن ينفجر، so لازم يكون كثير قوي. الموضوع اخذ معنا كثير وقت لدرجة انه غابت الشمس وباقي 15 ساعة. شيل معي. اعطيهم فلوسهم. خلص اسحب عليهم. مشي. خلاص. ما في فلوس. الهدف انه اعمل تخت جديد كليا ويكون قوي ليحمل ضغط المي، وانا كل همي حواجبي لساتهم حلوين، طمنوني بالكومنتات. دهنا كامل التخت بهاللون الحلو، يا اللون كتير حلو، ونطرنا ساعة لينشف. هلا صار لازم نركب التخت باسرع وقت. تعبت، متت، هلكت كل هاد. Okay هلا حنحط، فينا نقول هذا المسبح اللي نحن سويناه يدويا داخل التخت. يا سلام، حيطلع مسبح بجنن الليبرا. والله ما عم بصدق كيف ممكن تطلع النتيجة وكيف ممكن شادي تكون ردة فعله. شوفي قاعد تمزحوا. لازم نروح على سوق السمك، صح؟ مثل ما شايفين هو تقريبا جاهز، بس بقيان نتوفات صغيرة، ولكن ليكم شوفوا الساعة 12 الصبح. تعبنا للأمانة، تعبنا تقريبا إلنا 12 ساعة عم نشتغل، وباليوم الثاني. Okay هلا وين رايحين؟ نروح نجيب السمكات. Okay لازم نجيب احلى الانواع. ايه فينا نجيب قرش ياكل شادي. تخيلي. اسمعوا رح نشوف في قرش ياكل شادي ونرتاح منه. في سمكة بتكون تشبه شادي هيك، بتكون عم يا شو. هدول اصغر سمك بالعالم يمكن. شوفوا لازم ناخذ من كل واحد نوع. اكيد طبعا طبعا. فعليا بدأنا باختيار احلى انواع السمك. شرفتونا، اهلا وسهلا. okay صار عندنا هدول، بس جوجو كانت مفكرة حالها عم تشتري بطاطا. كم واحد جيب من هذا؟ 10. 10؟ ايه ايه لازم. هيك بكون اعلنت افلاسي وانتهى الفيديو. دغري بتصدقوا؟ هلا اجينا على اهم خطوة، الزينة. هذا بدنا اياه، هذا بدنا اياه، هذا بدنا اياه. فيك تساعديني please؟ لا صعب. لك شوي شوي، مهم كثير. بعد ما كسرنا المحل اخذنا كل شيء وهربنا. هيك خلصنا المهمة، عم تتم العملية بالنجاح. بس ليش ما نكونوا متابعيني على اليوتيوب؟ عم انزل لكم تحديات. اوعى تندموا. يلا let's go baby. انا طريق من هون من هون. باقي 6 ساعات وشادي رح يجي على البيت، فلازم نكون سريعين بتركيب التخت. لك يلا لازم نستعجل، لازم نستعجل، بسرعة بسرعة بسرعة. بلش العد التنازلي. أهم شيء يكون التخت على نفس قياس التخت القديم. هيك التخت جاهز، بقيان مي بعدين نحط السمكات. صار الوقت لنعبي حوض السمك مي. حنتركها شوية وقت لحتى تتعبى ونرجع. بعد 15 دقيقة اجيت لشوف حوض السمك، والمفاجأة كانت لا عم تمزحوا معي. بسرعة بسرعة سكر المي. هلا كيف بدنا نعرف من وين عم يزري؟ ممكن يكون من هون. جيبي جيبي كل الشقفات. في عندكم سيليكون؟ في وين من الزاوية؟ نروح لخياطة. مثل ما شفتوا صار اللي كنت خايفة منه، اكتشفنا ال leak من الزوايا، فقررنا نحط مادة تسكر الحوض كليا، ورجعنا نعبي حوض السمك بسرعة. لازم نكون كثير سريعين لحتى نلحق شادي. اسمعوا guys، حتى بعد التلزيق لسه في شوية تسريب مي، بس ما عم نعرف من وين وما بنقدر بقى، ما عاد نلحق وقت صراحة. بعد ساعتين امتلى حوض السمك واخيرا. okay مثل ما شايفين عبينا المسبح للنص، وغير هيك انه هو جاي هلا فلازم نستعجل. بلشت تحط الزينة بكل مكان. شوفوا هدول في طالع حلو، بجننوا. وبالاخير حطينا السمك. okay هلا حننزل مع السمكات. المي تلج. بس ليكمل شكل حوض السمك صح كان في شيء ناقص. اسمعي، بس لحتى يكمل هذا التخت لازم نحط الفرشة ونبينه كأنه تخت حقيقي 100%. okay يلا بسرعة بسرعة. كفينا ترتيب بشكل سريع كرمال الوقت، واحلى شيء كانت الإضاءة. شوفوا كيف ضويناها وزبطناه كلياته، صار كتير حلو. بس انت يا بنت، انت افكارك مجنونة خالصين يعني. لا خارق صراحة. ايش شادي؟ يا ليش عم تصوروا؟ امشي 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 معي. شوفي اسمع، غمض عيونك، غمض عيونك، شوف غمض. امشي. شوف جايبين لي iPhone. لا مش iPhone، شيء احلى من هيك. سيارة. سيارة بالبيت يا اجدب. صحيح. يلا شو جايبين لي؟ ما في داعي نحذر لانه رح تصير مصيبة. مصيبة ولا مفاجأة؟ لا لا مفاجأة. تعال تعال. امشي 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 امشي. جاهز؟ اثنين. لا ماني جاهز سوا. شو بتتوقع؟ انه في مي على الارض، ما بعرف. 1 2 3. لا عم تمزحوا شوي. تختي تختي ايش كلك مي؟ انا كنت عم بسبح جوا. عم يخربني بسبح. لا اسمع، في سمك حقيقي جوا. عن جد؟ ما انت بتحب السمك؟ ايه وين؟ لا دقيقة. هلو وين السمك؟ لا يا اغراضي سبونج بوب. اغراضي ينام على التخت؟ عادي. كرني متأكدة؟ هذا ما يصير شيء. واحدة. لا شو؟ والله حلو. لا لا يا فوز التخت يا فوز، انا ما بعرف اذا بعصب ولا بنبسط، يعني شيء حلو بنفس الوقت انه غرفتي كلها مي. بس هلا انا وين بدي انام؟ هون شوف فوق. كيف؟ لا مي الدنيا. wow كثير حلو. لا لا كثير شادي كثير. فيني اخذ غرفتك؟ لا نحن هيدي بمناسبة انه انت كثير بتحب السمك وانك editor عظيم الله وهيك يعني. Small city thinking, I get why you left. Small-minded people sure know how to trick. I came to the party, I laughed at the jokes you made. I wish that I hadn't, 'cause now بصراحة. كيف بدنا نشيله هلا؟ ما بعرف، تصور كيف بدنا نشيل هالبهدله. مكان بس.